السلام عليكم اصدقائي. اليوم غادي نتعرفوا على واحد من اخطر المجرمين اللي دازوا في تاريخ المغرب. غنتعرفوا اليوم على سميكة الغدار والقصه ديالو كامله، فتبعوا معنا الفيديو حتى الاخير، قصة اللي مشوقه. دريس الملقب بسميكة تزاد في 1984. هاد السيد غيتحول لاخطر مجرم غيعرفوه المغاربة في 2022. سميكة ولا دريس كبر في حي شعبي. ملي كان صغير كان عنده مشكل ديال السمع، ما كانش كيسمع مزيان. هادشي علاش ولاد الحومه عقدوه، لانهم كانوا كيلقبوه بسميكة وهو ما كانش كيحمل هاد الاسم يتقال ليه. كان ولاد الدرب الا بغاو يتواصلوا معاه او شي واحد يهضر معاه خاصو يغوت عادي يسمعو. وهاد المشكل زاد عقدو حتى في المدرسة، لانه كان كيلقى صعوبات في القسم وكل شي كان كيضحك عليه. اضطر انه يخرج من المدرسة ويبيع الخضرة ومرة يبيع الكارو، وهاد الشي خلاه ينحرف.